في فيديو النهارده هتشوفوا معايا ازاي تعملوا بسبوسه تطلع معاكم ناجحه مرمله ودايبه وطريه وطعمها يا جماعه خطير. خليكم معايا لاخر الفيديو علشان تعرفوا عملنا ازاي البسبوسه الجميله دي. هقول لكم على اسرار وحاجات مش هتشوفوها غير معايا النهارده. تابعوا الفيديو للنهايه، ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في قناتي. اول حاجه حبايبي هنشوف المقادير مع بعض. هستخدم في وصفه النهارده نص كيلو من دقيق البسبوسه او دقيق السميد. ده يا جماعه تقدروا تسالوا عليه عند العطار، هتلاقوه موجود بسهوله. عندنا كمان كوبايه الا ربع من اللبن، كوبايه الا ربع من السمنه، ويفضل طبعا لو سمنه بلدي هيبقى طعم البسبوسه خطير. عندنا كمان كوبايه من السكر، و2 معلقه كبيره جوز هند يكون ناعم ومبشور. هستخدم كمان 2 معلقه كبيره من عسل النحل، ولو مش متوفر عندكم ممكن تستخدموا 2 معلقه كبيره من شربات بس يكون تقيل شويه. عندنا كمان نص معلقه صغيره من البيكنج باودر. هي دي كل المقادير اللي هستخدمها. يلا نشوف هنعمل ايه مع بعض. دلوقتي يا حبايبي اول حاجه هعملها هاخد البيكنج باودر ونحطه على الدقيق، نص معلقه صغيره مش اكتر من كده. اقلبها كويس. تاني حاجه هنضيفها 2 معلقه كبيره من جوز الهند، ودلوقتي هنقلب. البسبوسه يا جماعه من الحاجات اللي طعمها طبعا لذيذ جدا وكلنا بنحبها، بس احيانا بتطلع ناشفه مننا واحيانا بتبوظ. فانا هقول لكم النهارده على اسرار وانا بعملها كده مع بعض. تابعوا الخطوات لنهايه الفيديو علشان اقول لكم على كل الاسرار والحاجات اللي ان شاء الله تخليها تطلع معاكم مرمله وطريه ودايبه كده وطعمها يجنن. جهزت اول خطوه وهي المقادير الجافه. دلوقتي هنجهز مع بعض المقادير السايله وهتشوفوا معايا. الخليط ده يا جماعه هنجهزه وهنضيفه لدقيق البسبوسه. اول حاجه عندنا هنحط كوبايه من اللبن، وهنضيف عليها كوبايه الا ربع من السمنه، وهضيف كمان كوبايه السكر، وهنضيف عسل النحل او الشربات التقيل 2 معلقه كبيره. دلوقتي هقلب كل المقادير كده زي ما انتم شايفين، وهاخدها يا جماعه على نار هاديه جدا لغايه ما السكر يدوب معايا. انا مش عاوزه الخليط يسخن، انا عايزه الخليط بس يبقى دافي. يلا دلوقتي هروح عند البوتاجاز. دلوقتي هنقلب الخليط السائل. عاوز السكر يدوب تماما، شوفوا معايا كده. بصوا يا حبايبي، عايز السكر يدوب، مش عاوزه الخليط يبقى ساخن معايا، يدوب يبقى دافي. اول ما السكر يدوب على طول هاخده وهنضيفه مع بعض. دلوقتي هنجيب الصينيه اللي هنحط فيها البسبوسه وندهنها بكميه كده كويسه من السمنه يا جماعه. نحط سمنه كده كتير، تعرفين البسبوسه تحب السمنه كتير. دهنتها كويس. هندهن القاع وهندهن كمان الجوانب. عشان اجيب حته كمان للجوانب دي. خلاص كده. وبكده دهنت الصينيه كويس. هنبدا دلوقتي هجيب الخليط واحطه قدامكم. دلوقتي هنجيب الخليط السائل وهبدا اضيفه على دقيق البسبوسه. حاجه مهمه حبايبي لازم اقول لكم عليها، البسبوسه مش بتتعجن كتير، يدوب تقليب كده زي ما انتم شايفين. بصوا معايا، يدوب بقلب من تحت لفوق كده اهو لغايه ما الخليط يمتزج. بسبوسه من الحاجات اللذيذه جدا اهو كده. نجيب كده من تحت لفوق، مش بنعجن خالص اهو. احاول لو في حاجه من تحت كده ايه فيها دقيق اجيبها، الف كده بايدي واشوف لو في حاجه تاني.
اهو زي ما انتم شايفين معايا. القوام يا جماعه بتاع العجينه مش بيبقى سائل، لان في ناس بتعمل القوام بيبقى سائل كده زي عجينه الكيك. لا يا جماعه، بيبقى كده بالشكل اللي انتم شايفينه اهو. هوريهولكم بس كده تمام. هاخد الخليط وابدا احطه قدامكم في الصينيه. هنجيب الصينيه بتاعتنا ونبدا نصب العجينه كده زي ما قلت لكم. بلاش البسبوسه تبقى سايله كده وخفيفه عشان تطلع مظبوطه معانا كده تمام. وابتدي اوزعها. عاوزين السطح بتاعها يبقى متساوي، عشان كده يا حبايبي بايدي كده وهبدا اسويها كده والف الصينيه كده وانا بساوي. اكتبولي كده في التعليقات مين بيحب البسبوسه، او ايه اكتر حلويات شرقيه بيحبها. في عندنا طبعا حلويات جميله جدا، في الكنافه والقطايف والبسبوسه، لقمه القاضي، بلح الشام، حاجات كتيره متنوعه عندنا. يلا اكتبولي في التعليقات ايه اكتر حاجه بتحبوها. سويت السطح على قد ما اقدر بالشكل اللي انتوا شايفينه. هناخد الصينيه بتاعتنا ونحطها في الفرن. الفرن طبعا مسخناه كويس. درجه الحراره يا جماعه في البدايه يعني ظبطتها على 220. هسيبها لمده 10 دقايق وبعدين هخلي درجه الحراره 180 وهتابعها في التسويه ونشوفها مع بعض. ودلوقتي هنجهز مع بعض الشربات. الشربات بتاعنا بيتكون من كوبايه من السكر. هنضيف على كوبايه السكر كوبايتين من الميه. تاني كوبايه معانا. وهعصر نص ليمونه. الفانيليا يا حبايبي لما السكر يدوب على النار ويبتدي المقدار يغلي هضيف الفانيليا. حطينا الشربات على النار وهسيبه لغايه ما السكر يدوب تماما ويبتدي يغلي. اول ما يغلي غلوتين يا جماعه كده هطفي عليه على طول. وعايزه اقول لكم على حاجه مهمه، انا الشربات ابتديت احطه على النار اول ما عرفت ان البسبوسه خلاص قربت تستوي. ولعت على الشربات وهسيبه لغايه ما يغلي وهتشوفوا هنكمل ازاي مع بعض وصفتنا. دلوقتي الشربات بدأ يغلي معايا. هحط عليه دلوقتي على طول الفانيليا وهطفي عليه واطلع دلوقتي معاكم البسبوسه. بصوا يا حبايبي، انا البسبوسه دلوقتي زي ما انتم شايفين الحروف اللي من الناحيه دي ابتدت تحمر معايا. خلاص البسبوسه تعتبر استوت معايا خلاص، بس الوش بتاعها عايزاه يحمر شويه. علشان كده انا هولع الشوايه لمده دقيقتين بس كده. اول ما الوش يحمر هطلعها على طول واوريها لكم. ودلوقتي البسبوسه جاهزه معانا وزي ما انتم شايفين لونها ما شاء الله. لونها يا جماعه روعه. دلوقتي هي سخنه جدا وهجيب الشربات بتاعنا زي ما انتم شايفينه لسه طافيه على طول عليه. هبتدي كده اصب الشربات بسم الله. اصبه كده مره واحده على طول واصب على الجناب طبعا عشان ما تبقاش ناشفه معانا. بسم الله. ما تقلقوش يا جماعه، كل كميه الشربات دي ما تفكروش ان هي كتير. ان شاء الله البسبوسه هتشرب كل الكميه دي. دلوقتي خطوه مهمه تاني هنعملها مع بعض، وهي اننا لازم نغطي البسبوسه. هجيب صينيه تانية كده وابتدي اغطيها بسم الله. هنسيب البسبوسه لغايه ما تشرب كل الشربات وتبرد معانا وبعدين هوريها لكم. دلوقتي هنشوف البسبوسه بتاعتنا. وطبعا يا جماعه اهم حاجه تاكد لنا ان البسبوسه ناجحه معانا لما نضغط عليها كده. شايفين ما شاء الله طريه جدا معانا مش ناشفه ولا حاجه. يلا دلوقتي مع بعض نبتدي نقطعها بسم الله. طبعا تقطعها بالشكل اللي انتوا عاوزينه. هقطعها وبعدين هوريها لكم. خلاص تقطيع زي ما انتم شايفين. في حاجه هقول لكم عليها. هنجيب يا جماعه معلقتين
او 3 معالق كده كبيره من الشربات التقيل. انا الشربات ده كان موجود عندي في التلاجة. هبتدي اجيبه كده واحط على الوش. انا عايزه مجرد ان ادي لمعه كده للبسبوسه من فوق، وكمان يا جماعه هتعزز الطعم وتدينا طعم اجمل كده. ابتدي اوزع كده الشربات، شربات تقيل طبعا. شايفين معايا اللمعه اللي خليتها البسبوسه ما شاء الله يا جماعه تحفه. ودلوقتي هوريكم قطعه علشان نشوفها كمان من جوه زي ما عجبنا شكلها. عايزين كمان نتاكد من طعمها. ما شاء الله يا جماعه طريه جدا وانا بطلعها، ممتازه. هحط لكم كده في الطبق علشان نشوفها. طلع قطعه كمان. بصوا كده حبايبي، شايفين ما شاء الله طريه ودايبه ومرمله يا جماعه، رهيبه. ودلوقتي هنشوف طعمها. بسم الله. طعمها يا جماعه رهيب، اقسم بالله طعمها يجنن. مرمله ودايبه وطريه، والطعم يا جماعه خطير. امشوا معايا على كل الخطوات اللي قلت لكم عليها، هتطلع معاكم بسبوسه ناجحه وطعمها خطير. يا ريت كل اللي شايفني دلوقتي يعمل لايك للفيديو ويشترك في قناتي ويفعل زر الجرس. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.